السلام عليكم، ازيكم يا حبايبي؟ فيديو جديد مع وصفات نوفا. جايلكم بمشروبين النهاردة هايلين جدا لعلاج نزلات البرد ورفع جهاز المناعة. طبعا كلنا بنعاني في فصل الشتاء بنزلات البرد. طبعا احنا معانا المشروب الاول. هيبقى من مكوناته كوباية مية دافية، نص ليمونة، معلقة صغيرة من عسل النحل. قد ايه طبعا عارفين ان الليمون مفيد جدا، بيحتوي على فيتامين سي، بيساعد على تقوية جهاز المناعة، بيعالج نزلات البرد، بيعالج التهابات الحلق والجهاز التنفسي. وطبعا احنا لما نضيف الليمون على المية، يا ريت ما تكونش المية مغلية او سخنة قوي، علشان فيتامين سي ما يتكسرش ونفقد القيمة بتاعته. واحنا عارفين ان قد ايه الفيتامين سي مفيد جدا في حاجات كتير، مش بس للجسم، ده كمان بيدخل في مستحضرات التجميل للبشرة. يعني فوائده كتيرة جدا جدا. وجسم الإنسان، الدراسات أثبتت إن جسم الإنسان مش بيصنع فيتامين سي. لازم ناخده من مشروبات أو أكلات. لازم كل يوم من 10 إلى 15 جرام يدخل لجسم الإنسان من فيتامين سي. طبعا فيتامين سي بيزود امتصاص الحديد 70% في الجسم. بيجدد الخلايا، بيموت الفيروسات في الجسم، بيعالج النقرس، منظف للكبد، مقوي للجهاز العصبي، مقوي لمضادات الأكسدة. طبعا بيزود الكولاجين، مقلل لجلطات القلب، مهدئ للأعصاب جدا. بيعمل طبعا زي ما قلت لكم على نضارة البشرة وتجديد الكولاجين ومحاربة الشيخوخة والتجاعيد طبعا فيها. فطبعا ده مشروبي وعلاجي المفضل طول الشتاء. لو حسيت بتعب بيكون ده علاجي، مش بلجأ لأي أدوية. وطبعا احنا محتاجين لرفع جهاز المناعة الفترة دي. ربنا يعافينا يا رب من الأمراض، ويرفع البلاء والأمراض عننا يا رب. عارفين ان الفترة دي قد ايه كلنا محتاجين لرفع جهاز المناعة. ومش بس المشروب ده للكبار، لا كمان للصغيرين. كل يوم انك تداومي عليه انت واسرتك هيفيدك كتير جدا، هيخليكي تستغني عن اللجوء للاطباء او الادوية او الحاجات اللي كل ام بتعاني من بيها مع ولادها. فقد ايه جهاز المناعة، كل ما هترفعي جهاز المناعة كل ما هترتاحي وهيخليكي تستغني عن اي تعب او اي فيروسات او اي حاجات من دي، لان احنا عارفين ان اساس جسم الانسان هي المناعة. وان عارفين ان قد ايه الادوية زي ما بتنفع لا بتضر اكتر. اي برشامة بناخدها بتنزل على الكبد وبتنزل على الكلى وبتأثر على كل ده. فيا ريت نلجأ للحاجات الطبيعية اللي ربنا خلقها لنا. زمان أجدادنا ما كانتش بتلجأ خالص لأطباء ولا الأدوية، وما كانش أيام الفراعنة في أطباء ولا في الكلام من ده. كانوا بيداووا نفسيهم بالأعشاب الطبيعية وبالطبيعة اللي ربنا خلقها لنا. فيا ريت نلجأ للطبيعة، مفيش أحلى منها ولا أفيد منها. فطبعا احنا قلنا مشروبنا ده سحري. هيتاخد ازاي؟ هيتاخد ان شاء الله كل يوم كوباية على الريق قبل الفطار. وطبعا المشروب ده مش بس بيساعد على نزلات البرد او تقوية المناعة، لا، ده المشروب ده كمان سحري جدا للي حابب يخس وينزل الدهون المتراكمة. بيخسس وبينزل الدهون المتراكمة وبيرفع معدل الحرق كويس جدا جدا. فده مشروبي طول السنة، ما بستغناش عنه خالص، وساعدني جدا جدا على التخسيس. دلوقتي انا ضفت معلقة صغيرة من العسل على كوباية مية دافية. قلنا يا ريت المية ما تكونش مغلية او سخنة قوي، علشان ما نفقدش من قيمة الليمون، قيمة فيتامين سي. ودلوقتي بعد ما حطينا معلقة العسل، هنزل على الكوباية بتاعتي بنص ليمونة كاملة. هتعصري كده نص ليمونة ونقلب المشروب كويس قوي.
وقلنا هنشربه كل يوم قبل وجبة الفطار على الريق. بتدينا باور وبتدينا نشاط وبتنشط الكبد وبتنشط القلب وبتدي للمعدة، بتديها انذار ان في مثلا اكل هتستقبله او حاجة تانية هناكلها نستقبلها. قد ايه مفيد جدا جدا المشروب ده. يا ريت تداوموا عليه طول عمركم، مش طول فصل الشتاء بس. قد ايه مفيد جدا وجميل جدا. كل يوم هناخد منه كوباية قبل الفطار على الريق. وهي طبعا مش بيأثر في اي حاجة. ويا ريت يستحسن بعد ما نشربه وجبة الفطار يكون بعدها زي بنص ساعة، علشان برضو كده يلحق يشتغل في الجسم. وقد ايه ان هو بينظف الجسم من السموم، يعني يعتبر ديتوكس طبيعي للجسم من كل السموم، وبيدخل على الكبد وعلى القلب. ودلوقتي هنعمل مع بعض تاني مشروب، وهو بيتكون البطل بتاعه التوم. ما تستغربوش خالص من التوم. التوم قد ايه عظيم جدا وفوائده عظيمة جدا. اللي ما يعرفش فوائد التوم، اولا التوم بيحتوي على الحديد والزنك والمغنيسيوم، بالاضافة لفيتامين ج، مضاد حيوي طبيعي مقاوم للأمراض، مقوي لجهاز المناعة برضو، زي فيتامين سي. بيحسن الدورة الدموية، بينظم نسبة السكر في الدم، يعني هايل جدا لمرضى السكر. وبيمنع تشكيل الخلايا السرطانية في الجسم. بينظف الكبد ويخلص الجسم من السموم. طبعا بيجدد الخلايا، بيجدد خلايا الجسم، بيعالج التهابات الجيوب الأنفية، بيعالج الجهاز التنفسي، بيعالج الرشح، الزكام، السعال، اللي احنا كل ده بنعاني منه طول فصل الشتاء. فقد ايه التوم عظيم جدا جدا. بس انا مشروب التوم، طبعا المشروب الاولاني قلنا ناخده قبل وجبة الفطار على الريق. اما مشروب التوم يستحسن انه ناخده بعد وجبة الفطار، علشان احنا عارفين ان قد ايه التوم قوي جدا على المعدة، علشان ما يأثرش على المعدة على الريق. فناخده احسن بعد وجبة الفطار. هيكون عشان اللي بيشعر من المعدة او عنده تضربات في المعدة، لو خد التوم على الريق هيتعبه. ولان احنا عارفين ان قد ايه التوم قوي جدا وحد جدا على المعدة. فياريت يستحسن ناخد منه كل يوم كوباية بعد وجبة الفطار. قد ايه ممتاز جدا جدا. يعني دوت علاج سحر للرشح. اول ما تلاقي عندك زكام او رشح وتاخدي منه مرتين تلاتة، والله من غير حلفان هيتمنع فوري من عندك. يعني علاج سحري طبيعي فوري من غير اي اضرار، بل كمان جنبه شوية حاجات بيعليها وبيفيدنا بيها، اللي انا نوهت عنها دلوقتي دي كلها. دلوقتي فص التوم ده هنقطعه حتت صغيرة جدا، وهنضيف عليه نص ليمونة، وهضيف عليه معلقة صغيرة من العسل، علشان نقلل من حدة التوم شوية. وطبعا احنا مش هنندغه خالص علشان ما يسيبش اي ريحة. احنا هنبلعه، يعني هنقلبه كده في الكوباية ويتبلع. هيبقى جميل ومش هيسيب اي ريحة، ما تقلقيش. وبعدين حتى بعدها حبيتي انك تشربي وراه كوباية او كوبايتين مية، هيبقى جميل جدا برضو. قد إيه احنا عارفين ان المية مفيدة جدا للجسم، وقد ايه المية برضو بتعالج من سموم وبتعالج من حاجات وبتنظف الجسم من كل حاجة وبتنظف الكلى. قد ايه المية برضو المداومة عليها مفيدة جدا. دلوقتي انا حطيت الثوم وعصرت الليمون، وهنزل عليهم بمعلقة صغيرة من العسل. المشروب ده ممكن تستغني عن العسل لو مش حابة تضيفيه، عادي جدا. اما المشروب الاولاني العسل طبعا ده رئيسي فيه. دلوقتي حطينا معلقة صغيرة من العسل، وهقلب المشروب كويس قوي. وقلنا لازم ناخده بعد الفطار، بلاش ما يبقاش مستحب على الريق. اما المشروب الاولاني على الريق مش هيضر في اي حاجة، ومفيد جدا جدا للاطفال في المدارس. قبل الطفل كده ما ينزل تعملي له كوباية زي دي، قد ايه هيبقى هايل جدا، وهيخليه يقاوم اي برد او اي انفلونزا او اي فيروسات بتقابله بره. يا رب يحمي جميع اولادنا يا رب العالمين. ودلوقتي المشروبين دولت هايلين جدا جدا للصحة، وهايلين جدا. طبعا مشروب التوم ده
قلنا زي ما قلنا هناخده بعد الفطار وهتشربي لو حابة وراه مية، بلاش تندغيه وانت بتاخديه، هيتبلع على طول. يعني هتقلبيهم كده بسرعة وتيجي شاربة الكوباية. وقد إيه جميل يعني، مش معقولة تكون في حاجات طبيعية وجميلة ربنا خلقها لنا وما نستفادش منها. واحنا عارفين ان قد ايه التوم جميل جدا، مش بس كمان للجسم، ده جميل كمان للشعر، مقوي للشعر، وبيدخل في وصفات ومستحضرات تجميل جميلة جدا. وزيت التوم بيبقى قوي جدا جدا. حابة ان شاء الله اقدم لكم فيديوهات عنه برضو، وادخله لكم في وصفات للشعر. فاحنا عارفين ان قد ايه كل حاجة طبيعية ربنا خالقها من وراها فوائد عظيمة جدا. بس احنا عايزين ان احنا نرجع ثقافة كل ما هو طبيعي نستعمله زي اجدادنا. ما كانوش بيلجأوا لأي اطباء ولا لأي علاج، وكانت صحتهم ما شاء الله، وكانوا بصحة يعني قوية جدا. ما كانوش زي دلوقتي. دلوقتي كل حاجة تعب، كل حاجة أدوية. ربنا يا رب يعافينا من الأمراض جميعا. فداومي على المشروبين دولت. وهقدم لكم برضو سلسلة من المشروبات أنا برضو بحبها طول فصل الشتاء. أولا بتدفي، بتمنع برضو البرد أو الزكام، بتقوي برضو جهاز المناعة، جميلة جدا برضو ومفيدة. انا مداومه عليها. واي حاجه طبعا انا بحب اداوم عليها، بحب اوصلها لكم وافيدكم بيها يا احلى متابعين في الدنيا. انا بحب افيدكم زي ما بستفاد، طبعا لازم افيد غيري. فطبعا انت دومي ان شاء الله على المشروبين دولت. وحاولي بقى دخلي بقى الفاكهة، الاكلات اللي هي كلها خضروات، كلها حاجات مفيدة علشان برضو نقوي جهاز المناعة، لان كلنا محتاجين لتقوية جهاز المناعة في الفترة اللي احنا فيها ديت. وبرضو البرتقال واليوسفي والجوافة قد ايه فيهم فيتامين سي وجميل جدا. والجوافة بتحتوي على حديد برضو عالي جدا. لو في اللانش بوكس كده حطيتي لطفلك مثلا ثمرة برتقانية او جوافية او حاجة من دي جنب الساندوتش بتاعه، وقبل ما ينزل ياخد كوباية من اللي احنا قلنا عليها مشروب المية بالليمون بالعسل. كده انتي خلاص حصنتيه حصانة كاملة. وطبعا مش هيجي اي برد او اي انفلونزا او اي حاجة. ويا رب يكون فيديو النهاردة عجبك يا حبيبة قلبي، ما تنسونيش باللايك. السلام عليكم.